عارفين شرارة النار اللي بتولع من أول لحظة؟ هي دي شكل العلاقة بين الست الأسد والرجل القوس، لأن الاتنين نار، نار في التفكير ونار في الطاقة ونار في الحضور، نار بتشد نار، وكل واحد فيهم بيشوف في التاني حاجة منه، حاجة شبه روحه، شبه طريقته، شبه حماسه، وده اللي بيخلي أول مقابلة بينهم مش مجرد إعجاب، لكنها مواجهة طاقة وطموح وقوة وشغف، مواجهة بتخلي كل واحد يسأل نفسه من جواه: يا ترى الشخص اللي قدامي ده نسخة مختلفة مني ولا نسخة أقوى؟ قبل ما نكمل اعمل لايك واشتراك، لأن ده بيساعد القناة وبيساعدني على الاستمرار. ليه العلاقة دي دايما بتبدأ بسرعة من غير مقدمات؟ هنلاقي إن السر في طبيعتهم، لأن الأسد والقوس الاتنين من عنصر النار، والاتنين عندهم طاقة بتتحرك لقدام على طول، وطاقة بتحب الحياة وبتحب المغامرة وبتحب إنها تعيش كل لحظة كأنها مغامرة جديدة. الست الأسد لما تبص للرجل القوس تحس إن قدامها حد بيحب الحرية زيها، وبيحب التجربة زيها، وبيحب يكون مميز زيها. وفي نفس الوقت الرجل القوس يشوف فيها قوة وجاذبية وتحكم في حياتها وثقة، حاجات هو بطبيعته بينجذب ليها بسرعة. فيحصل بينهم نوع من الشرارة اللي تخلي العلاقة تبتدي كأنها ماشية بقالها سنين، ومش محتاجة الخطوات البطيئة اللي ناس تانية تحتاجها. ولما نسأل هل العلاقة تنفع تكون صداقة قبل الحب؟ الحقيقة إن ده واحد من أجمل أسرار التوافق بينهم، لأن البداية بينهم بتحصل من غير ما يحسوا، كأن الكون بيرتب اللقاء ده بشكل سلس وهادي. الست الأسد بطبعها اجتماعية، بتحب الناس وبتعرف تدخل أي مكان وتعمل فيه جو من أول دقيقة. والرجل القوس بطبيعته بيدور على الأماكن اللي يقدر يكون فيها نفسه، الأماكن اللي ما فيهاش قيود ولا مجاملات زيادة ولا حمل زائد على روحه الحرة. وهنا الاتنين يلاقوا راحة، راحة تشبه الهوا اللي يدخل الشباك فجأة ويغير المزاج كله. الكلام بينهم بيبدأ بخفة، كأنهم يعرفوا بعض من زمان، الضحك يخرج من غير ما يقصده، والراحة تبقى موجودة من أول لحظة، لأن كل واحد فيهم بيحس إنه قدام شخص مش محتاج يمثل قدامه. الست الأسد تحب وجوده لأنه مبهج صريح وحر، تحس إن فيه لون من المغامرة اللي هي بطبيعتها بتحبها، هو يخلي الحياة أخف، وهي بطبيعتها تحب الناس اللي يسيبوا علامة في اليوم بمجرد وجودهم، وهو في المقابل يحب وجودها لأنها شخصية مباشرة واضحة قوية. في الهوى هو ينجذب لقوتها، هي تشوف فيه طفل كبير بيلعب بيغامر وبيفتح قلبه للدنيا، طفل مليان شغف وحياة ورغبة يجرب كل حاجة مرة واحدة. وهو يشوف فيها القائدة، المرأة اللي عندها قلب قوي وعقل ناضج وشخصية تقدر تقم جنبه وفي نفس الوقت تسيبه يطير من غير ما تربطه ولا تقايد جناحه. ومن هنا الصداقة مش بس تبقى مدخل للحب، الصداقة تبقى الأساس اللي بيخلي العلاقة بينهم أقوى من أي علاقة تانية. الصداقة هي اللي بتحميهم وقت الخلاف، وهي اللي بتقوي الحب لما يبقى محتاج دفع، وهي اللي بتخلي العلاقة بينهم دايما فيها روح، فيها ضحك وفيها حياة. وبخصوص شكل صداقتهم متينة حتى لو العلاقة العاطفية فيها مطبات. ولما نسأل إزاي شكل العلاقة العاطفية بينهم، هنلاقي إنها علاقة فيها شغف حقيقي مش مصطنع، لأن الاتنين ناريين، والنار عندهم مش مجرد عنصر، دي لغة وطريقة حب وطريقة عيش حياتهم، طريقة يتنفسوا بيها وطريقة يحسوا بيها وجود بعض. الست الأسد بطبيعتها بتحب تتدلع، تتحب تتحط في مركز المشهد، مش من باب الأنانية، لكن لأنها لما بتحب بتدي من قلبها، وبتحب تحس إن اللي قدامها شايف ده، شايف جمالها وقوتها وحضورها وثقتها وحسها العالي بالحياة. هي مش من النوع اللي يستنى كلمة لطيفة، هي محتاجة تسمعها، محتاجة كلمة تشجيع، محتاجة نظرة إعجاب، محتاجة تقدير. والجميل هنا إن الرجل القوس مش بس يقدر ده، ده كمان يستمتع بيه. الرجل القوس بطبيعته كريم في الكلام، مش بخيل في مشاعره ولا في مجاملاته ولا في دعمه. هو من النوع اللي لما يحب يقول كلمة حلوة يقولها من قلبه، ولما يشوف حاجة مبهرة يعبر عنها فوراً، ولما يعجب بحاجة فيها يديها الإحساس اللي بتدور عليه. ويمكن ده واحد من أقوى أسرار نجاح العلاقة بينهم، إنه يعرف يقول لها اللي هي محتاجاه، مش نفاق، لكن لأنه فعلاً شايف فيها كل الحاجات دي.
شايف فيها قوة وشياكة وضحكة بتخليه يحس إنه محظوظ. شايف فيها امرأة قائدة تقدر تمشي الدنيا حواليها، وهي مش بس تعرف تقدر كلامه، هي تعرف تحتضن روح القوس اللي ساعات تبقى زي الطير، يحب يطير، يكتشف، يجرب، يعافر ويهرب. بس هي عندها الذكاء العاطفي اللي يعرف يطمنه، يعرف يخليه يحس إنه مش محتاج يهرب، مش محتاج يختفي، مش محتاج يعزل نفسه زي ما بيعمل مع ناس تانية. هي تعرف تديله المساحة دي من غير ما تحس إنها بتتخلى عن نفسها. العلاقة بينهم عاطفياً تشبه نار هادية، نار مستمرة، مش ولعة عالية وتنطفي، نار فيها دفعة، فيها شغف، وفيها حركة. أول ما يقربوا من بعض تحصل حاجة زي انسجام طبيعي، كأنهم فاهمين بعض من غير شرح طويل. هي تحبه لأنه بيخليها تحس إنها عايشة، بتلمع، بتتحب، وهو يحبها لأنها بتخليه يحس إن حياته بتكبر، أحلامه بتقوى، وطاقته بتستقر. العلاقة بينهم مش بس مبنية على الشغف، فيها حاجة أعمق، فيها احترام، وفيها نفس سريع، وفيها قدرة إن كل واحد يشجع التاني إنه يبقى أحسن. هي تشوف فيه المغامر اللي يخليها تخرج من الروتين، وهو يشوف فيه الثبات اللي يريح قلبه ويخليه يصدق إن الحرية مش دايما لازم تكون هروب، ممكن تكون حب برضه. طب بصراحة كده عايزة أسأل عن شكل العلاقة الجسدية. العلاقة هنا فيها نار من النوع اللي صعب يتكرر، لأن الاتنين بيحبوا التجربة وبيحبوا التغيير وبيحبوا الحماس، وده بيخلي العلاقة مش بس ممتعة، لكنها كمان متنوعة ومتجددة. الأسد تحب اللحظة اللي تحس فيها إنها مرغوبة، والقوس يعرف يديها الإحساس ده بكل صدق. أما هو فيحب العفوية، ويحب الحماس، ويحب الشغف، وهي عندها الطاقة اللي تقدر تغطي ده كله. الاتنين عندهم حرية داخلية بتخلي كل حاجة بينهم تمشي بانسيابية وبمتعة حقيقية. طب هل العلاقة مستقرة؟ هنا الجزء اللي فيه الصراحة، لأن الاتنين ناريين، يعني الاتنين عندهم عناد وعندهم رغبة إن رأيهم يمشي، وعندهم طاقة ممكن تولع لو الموضوع خرج عن السيطرة. الست الأسد لما تزعل تقول بصوت واضح وبملامح واضحة، وممكن تتضايق بسرعة لو حست إنه مش مقدر مجهودها أو اهتمامها. أما الرجل القوس فاندفاعه ممكن يخليه يقول كلام يوجع من غير قصد، أو يختفي فجأة لأنه حاسس إنه محتاج يلتقط أنفاسه، وهنا يحصل الصدام. هي تفكر إنه هرب، وهو يفكر إنها بتضغط، وممكن الموقف يكبر بسرعة. هل يقدروا يتخطوا الخلافات دي؟ الإجابة نعم، بشرط بسيط: كل واحد فيهم يفهم طريقة التاني. هي محتاجة تفهم إنه لما يختفي شوية مش علشان زهق، لكن علشان يسترجع طاقته، وهو محتاج يفهم إن كلامه المباشر ساعات يوصل لها بجروح مش بدهاء، لكن بسبب حبه. ولو الاتنين عرفوا النقطة دي، العلاقة تمشي وتستقر وتكبر، لأن اللي بينهم مش شغف بس، ده احترام متبادل وإعجاب صادق. طب إيه نقطة القوة اللي بيخلي العلاقة دي مبهرة؟ إنها علاقة فيها إلهام، كل واحد فيهم يلهم التاني يعيش بحرية أكتر، يحب الحياة بجرأة أكبر، يصدق في نفسه ويمشي ورا أحلامه. الاتنين عندهم قدرة يرفعوا معنويات بعض، وده بيخلي العلاقة مش بس ممتعة لكنها مفيدة. طب إيه أصعب تحدي بينهم؟ الخوف من الروتين. الأسد تحب اللمعان، والقوس يحب الحركة، ولو الاتنين دخلوا في روتين قوي العلاقة تفقد جزء من السحر. الحل؟ إنهم يفضلوا يعملوا حاجات جديدة سوا، يخرجوا، يسافروا، يجربوا، ويضحكوا، ويحافظوا على الشرارة دي. ولما نسأل، ونسبة التوافق هي واحدة من أعلى النسب بين كل الأبراج، لأن 9 من 10 مش مبالغة، ده انعكاس طبيعي لطاقة فيها انسجام وحماس وتفاهم. العلاقة دي تستاهل المحاولة؟ الإجابة جداً، لأنها من العلاقات اللي لو نجحت تبقى من أحلى العلاقات على الإطلاق. ولو لسه معايا اعمل لايك واشترك في القناة، عشان أغلب المتابعين مش مشتركين، واشتراكهم بيساعد القناة. وفي النهاية علاقة الست الأسد والرجل القوس علاقة نارية مليانة حياة، فيها ضحك ومغامرة وتجربة، فيها حب وحرية، فيها تحديات بسيطة، لكن فيها قدرة كبيرة جداً إنها تتحول لشراكة قوية تعتمد على الصراحة والولاء والدعم والإيمان ببعض. شكراً إنك شفت الفيديو، وما تنساش تعمل لايك، تشاركه، وتشترك في القناة علشان توصلك كل التحديثات.